اجي اجي، انت ما غديش كرشه، الكرشه مليحه، ما غديهاش. الله يهديك اصاحبي، كرشه مليحه. الله يهديك اصاحبي. راه فيها الجيلاتين اصاحبي، والله حتى فيها الجيلاتين. حسن، ديما عندي شوية كرشه، راه ما والله ما تبعش. انت راه جاي من اسكتلندا هاد الكرشه. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا المصير. يا ربي توكلت عليك، يا ربي نبيع كل شيء اليوم، نبيع الكرشه واللحم وكل شيء ونشد الريالات. شحال ندير ديال الكرشه؟ شحال كيلو؟ واش نقول لك؟ الكرشه، هاد الكرشه هادي الا ما ديتيهاش راه ما كاينتيش، ما عمرك كليتي بحال هاد الكرشه هادي. انا نجيبها لك تشوف. لا، ما كاينش اللي غيصايب هذه هنا. انا غنقطعها لك اصاحبي، انا اش جالس كندير والله. في الطياب. انا راه ما تنعرفش عليها من والو اصاحبي. راه هاد الكرشه هادي الا كليتيها غتقول لي الله يرحم لك الوالد، غندير لك منها كيلو ونص. انا ما عندي لا مراة لا دريه. حتى ما ضروري تكون المراة، انا راه كنطيب راسي، كندير كلشي راسي. راه غادي نهار خدام، هذا غير خدام. راه ندير لك كيلو ونص. الطلبة باغي تشري، شكون غيشري لي؟ الله يهديك اصاحبي. راه فيها الجيلاتين اصاحبي، والله حتى فيها الجيلاتين. ما كاينش اللي غيصايبها، شكون غيصايبها لي انا؟ هاد الكرشه بقى حرام، لا ما بغات تباع ليا. دير لي باش ما يديش كلشي اللي انت كاع. وراه جبت انا راه معايا صاحبي كناخذ من عنده العام كامل. بحال دابا انت خصك تديها من عندي، خصك تقدم عندي، خصك تديها من عندي اللحم. ما كان عمر ديك انا كرشه كندير ديك اللحم. وهذيك النهار جيتي كشفتي عند حمزة، جيتي قلت لي دير لي كيلو ونص كرشه. وقيلا تسلسعت، ما بقيتش سامع. دارت سلسلة، الله يهديك. سلسعت، سلسعتني هاد الكرشه هادي. اجي اجي، انت ما غديش كرشه، الكرشه مليحه، ما غديهاش. الله يهديك اصاحبي، كرشه مليحه. ها جابوها من البلاد، المركوب راكبه، حتى هي راكبه في الكار، حتى هي راكبه في الكار. اييه اييه، يا الكرشه يا المسخوطه. حسن، ديما عندي شوية كرشه، راه ما والله ما تبعش. انت راه جاي من اسكتلندا هاد الكرشه، والله اخويا حسن عندي ما عنديش. والله واخا تعطيني فابور ما ديتها. انا الزمان بحال في الدار. لا والله لا كليتها ولا ديتها، ديرنا كيلو. كيلو من هنا تاكل بعدا اللحم، بعدا مزيان اللي غادي عندي الحيمات. تي راه الجزاره راه هادي الاخرى ليهم، غيمشيو لواحد الحبس باقي كاع ما تبنى. اي نمشيو لحد الجزالة. والله حتى غيمشيو للحبس. ما تعاودنيش كيفاش ها. سلام بابا. انا حسن حيت صاحبي قلت خذ كرشه، حيت سميتك بحال سميتي، قلبتي وجهي. دير لها كيلو كاع 700 حق هادو. ها كرشه عرفتي منين جاية؟ هادي؟ هونغ كونغ، هونغ كونغ، سميتها هونغ كونغ. جاتك 450، قولي 400. اخي هونغ كونغ، سميتها هونغ كونغ. لاباس، صاوب الكريشه ولحم الراس، ديت الكرشه معاها، ديري بحال القهوة وحليب نيش، كرشه ولحم الراس. خصنا نبيعو، قال لي هادشي في راسي غنتعصب. هاك هو اللي غتخلصيه بوحدك، خصك تبيع، ما خصكش تبقى هادشي الا بقى مشكلة. كيف حسن؟ كلشي يتباع اخويا. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا المصير. يا ربي توكلت عليك، يا ربي نبيع كلشي اليوم، نبيع الكرشه واللحم وكل شيء ونشد الريالات.